السلام عليكم. هنا كنت درت معكم ال live في الطريقة ديالي ديال الكسكسو. هنا بعد ما طاب لي كسكسو فاش درت التوفيره الاخرى، هنا نقدر ندير فيه شوية ديال الزويته بلديه، غير شويه، اولا ديروا الزبدة اللي بغيتو. المهم الفيديو كامل الطريقة من الاول حتى الاخر غتلقاوها في ال live اللي كاين قبل من هذا الفيديو. انا دايرة كسكسو غير بالخضره فقط، ما كندير فيه حتى شي حاجة خضراء، لا لحم لا دجاج لا والو. انا كنفضل نديرو غير بالخضره. كما قلت لكم في ال live اللي درت باش تشوفوا اللي بغيتو تشوفوا الطريقة ديالي في الكسكسو كيفاش كندير ليه. انا كنخدم بهاد الكسريه ديال العود، كيجي فيها كسكسو بنين، باش ما كتقدم عندكم باش ما كتكون فيها البنه زوينة. هنا غنبدا ندرسي الخضرة ديالي، كنحيدو الربيع اللي درنا. باقي سخون. انا كنحط كلشي من بعد كنقطع. هنا نحاول نقاد الخضرة ديالي. كاينين الناس اللي كيديروا خضرة قليله، انا كتعجبني خضرة تكون كثيرة، شوية سخونة، باش ما كانت خضرة كثيرة على كسكسو، باش ما كانت كتعطي البنه في المرقه، وفي نفس الوقت ما كيضركمش لان كتاكلوا خضرة اكثر من العجينة، اكثر من كسكسو. كما قلت لكم راه سخون. ديك la sauce tomate اللي قلت لي صوت معكم، شفتوا كيفاش كتجي، كتطلق ديك الزويته ديالها. نحاول ناخذ غير شوية ديال الزويته من الفوق. نمسحو غير الجوانب. هنا كنمرقو. هو راه غيشرب، واخا يبان لكم هنا كثير، هو راه غادي يشرب. وباش ما خليتوه شرب لكم المرقه باش ما كان مزيان، يعني ملي تسقيوه خليه واحد شوية عاد حطوه في الطبلة. هذا هو السر، انه تيشرب ديك المرقه ديالو. ها ديك الساعة كتحطوه، ملي حطوه هكا direct ما كيجيكمش بنين، ولكن ملي كتخليوه يشرب شوية المرقه كيجي بنين. نوريكم هنا ديك ندرسي ديك المطيشه اللي طيبت. كتجي خاطره. صراحة هاد المطيشه اللي جربها بالطريقة، وخصوصا ملي كتلق فيها داك الحار، ما نقول لكمش البنه ديالها كيفاش كتكون. خلاص اللي بغى بلا مطيشه راه كدير البلو العادي اللي كيبقى. شوفوا البلول كيخاطر. نتمنى يكون عجبكم الكسكسو ديالي، بسيط واقتصادي غير بالخضره كما قلت لكم، فقط انا كنديرو غير بالخضره. شوفوا ما شاء الله كيفاش كيجي. هنا عندي البلول راه كيجي خاطر ومطيشه اللي صوت. نتمنى تجربوه كما قلت لكم، كيجي اقتصادي غير بالخضر اللي عندكم، بلا لحم لا حتى شي حاجة، وكيجي بنين. هذا هو الكسكسو ديالنا. ان شاء الله نتمنى تشوفوا ال live اللي درت لكم بالطريقة كيفاش كنطيبو كيفاش كنديرو، وما راه ما كياخذش الوقت بزاف دغيا كيوجد، وبصحتكم وراحتكم. وهاد la sauce ديال هاد المطيشه اللي كنصوب نتمنى تجربوها تردوا عليا خبر، كتجي اكثر من هائلة صراحة. اللي كيبغي الحار اولا كيبغي مطيشه من عشاق ناس المطيشه يخدموا بهاد الطريقة. ممكن ديروها في direct، انا كنفضل نحطها جانبا باش الناس اللي ما تيبغوش الحار ولا ما كيبغوش مطيشه كيتحكموا فيها. الى اللقاء، ونتمنى ديروا like و partage وتابوناو وتدعموني باش نبدا نصور لكم فيديوهات بالحوايج اللي بساط وموجودين في الدار. الى اللقاء.